شبيبة القبائل مطالبة بتحقيق النقاط الثلاث وكسب الرهان ضد الوداد البيضاوي. شبيبة رشيد راح تلعب ضد الوداد البيضاوي يوم الجمعة إن شاء الله بملعب 5 جويلية بداية من الساعة 8 ليلا. إلى حد الساعة وحسب المعلومات اللي عندي قرابة 15 ألف تذكرة بيعت لصالح أنصار الشبيبة اللي عاودوا ولاو le jardin تاعهم. Attention, 5 juillet, c'est quand 5 juillet, c'est Toutes les coupes africaines. Ah oui, ملعب تاريخي لشبيبة القبائل. Je crois en 80. 15 15. Non. 83 ou 84, ils ont joué un quart de finale Coupe d'Algérie مع المولودية في 5 juillet. Oui. Normal. Ah oui, oui. C'est pour ça j'ai dit عاودوا. ما قالوش ما نلعبوش parce que stade المولودية ولا. Non, c'est pour ça قلت انا عاودوا ولاو الستاد ديالهم. Donc نعاود نذكر انه كان يحضر معنا السي فاروق بالقايد، المراجع العام لفريق شبيبة القبائل، اعتذر في اخر دقيقه. الغاية في حكم الله وبالتوفيق لفريق شبيبة القبائل. واش تقول على هذه المباراه؟ الفريق مطالب بتحقيق justement la victoire وتحقيق النقاط الثلاث ضد الوداد البيضاوي اللي champion d'Afrique. En titre. En titre. لقاء صعيب بزاف بزاف، خاصة ان فريق شبيبة القبائل ما قدرش لحد الان يأهل اللاعبين الجدد اللي كان ناوي يدعم بهم صفوف التشكيلة تاعو. الماتش راح يكون صعيب بزاف بزاف، ولكن انا شخصيا في مكان مسيري لشبيبه القبائل ما نركزش بزاف بزاف على رابطه الابطال الان. ان شاء الله يربحوا la victoire, ça va leur faire 4 points en deux matchs, bien qu'ils aient raté la victoire في لواندا. في لواندا malgré les conditions اللي يلعبوا فيهم، conditions climatiques يلعبوا فيهم. Mais la mission تاع la JSK اليوم في la phase retour c'est مباراة شبيبة القبائل. الانصار ما راهمش يقولوا الكلام اللي يقول فيه رشيد، quoique نحترم الكلام اللي قال رشيد. قال ما عادش حيركزوا بزاف على رابطه ابطال افريقيا parce que الفريق متواجد في مرتبه 16 et c'est logique، ولكن الجماهير تقول راح ندعم الفريق وسوف نطيح ببطل افريقيا الوداد. وهل فعلا تملك شبيبة القبائل كل امكانيات من اجل الاطاحه بهذا الفريق؟ والله في مباراة في 90 دقيقة كي تكون كل شيء ممكن. كل شيء ممكن، ولكن كي نتفكروا انه في نهاية مرحلة الذهاب صار مشكل انه بعض اللاعبين طالبوا بالمغادرة من شبيبة وانتدبوا واحد اللاعبين اخرين اللي ما تكاليفياوش. ونقولوا انه c'est vrai شبيبة في المباراة الاولى من بيترو اتلتيكو كانوا قادرين يفوزوا، ضيعوا فرصتين اللي كانوا قادرين تخلي شبيبة يولوا ب 3 points. نظن انه لحد الان، حد الساعه، 16000 تذكره بيعت لحد الان، c'est peu. نعرفوا شبيبة القبائل l'engouement، نشفاو في 2000، 2001، 2002 كانوا الانصار يتنقلوا 80000 مناصر، 80000 مناصر داخل الملعب 5 جويليه في النهائيات و80000 برا. نظن انه c'est vrai que نقولوها انه 500 دينار، 500 دينار يعني le ticket c'est un peu cher. كما نقولوا شوفوا في الشان التذكرة كانت 200 دينار، الان 500 دينار. كانوا قادرين ينقصوا لهم شوية في السومه، لانه نعرفوا انه بعض الانصار اللي ماهمش يعملوا، كاين بعض الانصار اللي ما عندهمش امكانيات. في ال championnat كيف كيف. اي 500 دينار بزاف. انا بالنسبة لي ملعب 5 جويليه بزاف. نيلسون مانديلا 200 دينار، 500 دينار في ملعب 5 جويليه. لا لا، بس هذيك في الشان c'était beaucoup plus politique. Politique، معليش نزيدوا شوية politique، نخلوا باش نساعدوا الانصار يدخلوا. وانا حبيت نقول حاجة، الحمد لله، الحمد لله تم فتح الموقع مبكرا كل فريق شبيبة القبائل. وشبيبه علاش ما سامحني برك علاش؟ سامحني دقيقة. لحد الان. لحد الان، لحد الان. لانه في مباراة اتحاد العاصمة c'était la veille. La veille. C'était la veille. Ah oui. Ah oui. حنا نتعلموا عباك. فتحوا site 24 ساعه. Déjà 12 000, c'était un miracle. C'était miracle, bien sûr. تشري في 24 ساعة 12,000، وحنا ماشي متعودين aussi. Après نقول حاجه، انه شبيبة القبائل الميزة اللي عند الفريق هذا، نشفاو قبل سنتين فريق ما كانش عنده نجوم قدر يلحق حتى النهائي تاع كاس الكاف. صح. Ça veut dire شبيبة القبائل كي تلحق ال Champions League، كاس الكاف، هذه المباراة الكبيرة تحس انه شبيبة القبائل عنده une deuxième âme. تما شبيبة القبائل عنده نفس جديد في هذه المنافسات. وهذا الشيء اللي حبيت نقوله، شبيبة القبائل جلال ليست شبيبة القبائل تاع البطولة المحلية في منافسات قاريه. La JSK كي يدخل en compétition, que ce soit la Ligue des champions ولا la CAF، انت تقول مستحيل هذا الفريق يلعب في البطوله. ولي اسمه جون بوجات. لا، احنا نتمناو يربحوا، بصح يعني من قبل انا نتمنى يربحوا ان شاء الله نهار الجمعه، وان شاء الله يربحوا. Ah oui, heureusement. الجمعة وان شاء الله يربحوا. وش supporter انت؟ ها؟ وش supporter؟ كيفاش؟ الماتش هذا؟ الفريق المفضل تاعك، الماتش هذا كاع supporter JSK. الفريق المفضل تاعي على بالك. SMB. SMB. ايه فهمت، mais قلت لك. شوية l'USS، شوية سطيف، شوية l'USMA. قلت لك واش يسموه، mais la priorité des priorités de la JSK, il ne faut pas se tromper de priorité. صح. Pas se tromper de priorité. C'est vrai. C'est le championnat. C'est le championnat, bien sûr. راهم في وضعية شوية. يسفوا عليها، يعني كيف JSK في هذه la position. Imagine يروحوا بعيد في la Coupe d'Afrique، غير مع les déplacements، مع هذيك ça va peser. هذه هي يعني. يروحوا en Afrique du Sud je pense كانيت. فيه تنقلات، فيه تنقلات، فيه تنقلات. وال championnat si وقيلها. Vita Club. Vita. Vita Club. كونغو، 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 اتحاد العاصمه اللي يروح جنوب افريقيا. Donc يروح جنوب افريقيا. c'est pas des matchs faciles يعني، parce que ça va prendre du temps مع la durée وزيد التراكم تاع المقابلات. انا نتمنى ان شاء الله التوفيق لشبيبه القبائل. ان شاء الله. هذا الفريق العريق، باش الفريق تنفس شويه، الجماهير تنفس شويه. ان شاء الله يكون حضور جماهيري كبير جدا في ملعب 5 جويلية، ويكون استقبال بمقام الجزائر، لأنه نتذكر جيدا كيف استقبلت الجماهير الودادية فريق شباب بلوزداد الموسم الماضي في رابطة أبطال إفريقيا، والحجم والكم الهائل للقارورات البلاستيكية التي تم طبعا رشق اللاعبين.